شيء قطش القشاط. ايه بس هيك يعني مشوارنا على بيروت مشي او على السيارة مشي هو ساعة ونص او ساعة تقريبا. راجعين مشي على البيت. Hello. هذا ال cousin. وانا وهيدي ال sister. مش صورة فيديو انا بعرف. فتشردنا بالقرنة السوداء قبل ما افرق و mom send help. على نقطة لبنان. لا mom come pick me up. مزبوط، وما في service للتليفون. كمان بدي انزل Insta. So he's playing with his little toy. Hopefully it doesn't crash on my face. And we made it to the highest mountain top, I don't know, whatever, in Lebanon. وين كنا؟ كنا بالقرنة السوداء، هلا صرنا ب عيون قرغش. عيون قرغش. قرغش. غش. هلا break، عم نريح، صفينا الاوتيفيات. عم نزل ال Insta تاعو. ولولو عم تنزل ال Insta stories تاعولها لانه ما كان في connection بالقرنة السوداء. وفي عم بيشغل gadget. هيليك وفي. و ايه هو view كثير حلو غير هال view يعني. بعرف انا ال view كله. شو كنا عم نقول؟ ورجيهم ال view. هي view رائع. ايه مزبوط view. شو بتعمل بالحياة صور على Insta؟ ايه الصور هون معتر كان راكب ورا لولو. قضى نص حياته هلا اليوم. لا لا لولو بتمشي بسرعة. نادين غير شكل على TV بيسيكلات. ليكو. لا بدي احطه للفيديو هلا انت عم تسوقي. يعني ليك حقلد السرعة بالكاميرا. هاي نادين عم تسوق، هي بس مسافة نص متر. You guys are mean. مين؟ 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 You. مين مين؟ You. Okay. يلا صب لنا القهوة يا وفي. We will see you at the next stop. See you على ATV.